أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد من قناة الفرنسية مع مسيو خالد برسيم. النهارده بإذن الله هنحل تمارين الدرس الأولاني للصف الثاني الثانوي، وزي ما قلنا هنحل التمارين دي من كتاب ميرسي علشان اللي متابع معانا يبقى عارف إن إحنا هنحل في كتاب ميرسي بإذن الله. التمارين دي بدايتها هتبدأ في صفحة 87. هتمشي معايا سؤال سؤال، ويا ريت الكلمه اللي انت مش عارف معناها يا ريت تكتبها عشان تعرف تذاكرها، واعمل لك كشكول خاص تجمع فيه الكلمات اللي انت مش عارفها عشان تبقى مجمعها في نهايه الترم، وبكده تبقى مجمع الكلمات الموجوده في الدروس واللي موجوده في الاسئله عندك. نبتدي باذن الله في القطعه اللي قدامنا او الدوكيمون اللي موجوده قدامنا، وده زي ما احنا عارفين شكل ايميل. اوله بقرا كده د يعني من كذا، اللي باعت هنا بابلو، باعت نبيل لنبيل. الاوبجي يعني الموضوع اللي هيتكلموا عنه انفيتاسيون، ان انفيتاسيون يعني دعوه. يبقى هنا بابلو هيدعي نبيل لحاجه هنشوفها في القطعه عندنا. سالي اهلا، سافا انت كويس؟ aujourd'hui اليوم on est dimanche، نحن نكون يوم الاحد. Le 12 mars 12 مارس c'est l'anniversaire de mon petit frère Léon. إنه عيد ميلاد أخي الصغير ليون. À cette occasion لهذه المناسبة mes parents والدي font une grande fête، عاملين حفلة كبيرة chez nous عندنا في المنزل. dans le jardin في حديقة de la maison، الحديقة بتاعت المنزل. Beaucoup de nos copains، كثير من أصدقائنا viennent سيأتوا déguisés متنكرين à la fête للحفلة. أوسكار زميلهم هيكون متنكر en médecin في شكل طبيب. ماري زميلتهم هتكون متنكرة في شكل infirmière ممرضة. بيير هيكون متنكر في شكل بيلوت. Et pour moi بابلو بقى بيقول et pour moi وبالنسبة ليا c'est une surprise، أنا عاملها مفاجأة. ماما prépare تجهز لي جاتو اللي شوكولا، ماما بتجهز الجاتوهات والشوكولاتات. ما جراند سير سارة، أختي سارة الكبيرة سكيب هتهتم بي de la musique الموسيقى دي سي دي والاسطوانات. ابورت دا جيتار، احضر معاك هات معاك الجيتار. نشوف الاسئله. بيقول لي دون سون ميل، في الايميل ده بابلو انفيت دعا مين؟ طبعا كان بيدعي نبيل عشان دعا نبيل. لا فامي دو بابلو سي كومبوز دو، العائله بتاعت بابلو بتتكون من ايه؟ نبقى هنعد بابلو ونعد اخوه ومامته واخته الكبيره، يبقى هم كده 4 بيرسون، لان دول اللي اتقالوا في القطعه عندي فقط، يبقى هم 4. On organise la fête، هينظموا الحفله فين؟ devant la maison يعني امام المنزل. جمله رقم 4 à la fête في الحفله بيير se déguise هيتنكر في شكل ايه؟ نطلع نشوف بيير، هنلاقي بيير هيتنكر في شكل بيلوت في شكل طيار، يبقى هنختار الإجابة بيلوت. القطعة اللي عليها الدور رقم 2 روبير أبيت، روبير بيسكن دون لو كارتييه في حي نابليون، في حي نابليون. سيتان كارتييه إنه حي مودرن حديث اي بروبر ونظيف. سي كارتييه هذا الحي se trouve يتواجد en ville في المدينة. à côté de la gare بجانب المحطة. dans le quartier في الحي il y a 3 écoles يوجد 3 مدارس. un club de sport نادي رياضي. un bureau de poste مكتب بريد. et une station de métro ومحطة مترو. le quartier est plein d'arbres يعني مليء بالأشجار، الحي يكون مليء بالأشجار. et de jardins والحدائق. dans le quartier في الحي on ne trouve pas لا نجد de bruit أي ضوضاء. on se déplace بنتنقل à vélo على الدراجة sur les pistes cyclables
في الممشى الخاص بالدراجات. اليا دي ري يوجد شوارع بيتون، شوارع خاصة للمشاة. سير لا كورنيش دو لا مير، على كورنيش البحر. السؤال الأولاني بيقول لو كارتييه دو روبير، الحي بتاع روبير ده موجود فين ولا ايه؟ هنوصفه بايه؟ طبعا هنختار رقم دي، كالم اي مودرن. لو كارتييه نابليون دون سير، دون سير معناها يطل على، طبعا يطل على لا مير، لان هو قال بيطل على كورنيش المير، على كورنيش البحر. رقم 3 دون لو كارتييه، في الحي il n'y a pas، لا يوجد. هو جه تحت في اخر القطعه قال لا يوجد ضوضاء، يبقى دو بروي رقم ب. رقم 4 دون لو كارتييه اون تروف، في الحي ده نجد ايه؟ نجد دي ري بيتون، شوارع للمشاة. القطعه اللي عليها الدور كابيسين باعت لجاد وبيكلموا عن اون فيت ديجيزي، حفله تنكريه. سالي جاد، اهلا يا جاد. aujourd'hui اليوم je fête mes 16 ans، انا احتفل ب 16 سنه بتوعي. à cette occasion، لهذه المناسبه je fais une fête déguisée، هعمل حفله تنكريه au club، في النادي. dans la salle des fêtes، في قاعه الحفلات. la fête commence à 22h، هتبدا الساعه 22، نطرح 12 كده يعني هتبدا الساعه 10 بالليل. et elle se termine، وستنتهي vers حوالي minuit، منتصف الليل يعني الساعه 12 بالليل. tous les copains، كل الاصدقاء se déguisent، هيتنكروا en animaux، في شكل حيوانات. ليانا en éléphant، ليانا في شكل فيل. مارتين في شكل شيان، كلب. لويز في شكل شاة، قطة. سارة ونورس في شكل دب. لادريس دي كلوب، عنوان النادي، سي 30 ري نابليون، 30 شارع نابليون، باري 3. إلي أونتر، النادي ده بين لو بارك لوي 14، ما بين حديقة أو منتزه لويس ال 14 لو تياتر فولتير، ومسرح فولتير. apporte tes CD، احضر معاك اسطوانات. cette année، هذه السنة، كابيسين هيبقى عنده كام سنة؟ عنده 16 سنة. 16 يبقى الإجابة رقم سي. لافيت ايه، الحفلة تكون فين؟ الحفلة هتكون او كلوب، في النادي. لافيت، في الحفلة. لويز سو ديجيز، لويز هتتنكر في شكل ايه؟ اهو في القطعة فوق في شكل شاء، يعني قطة، يبقى شاء. تبقى رقم دي. رقم 4 لافيت كومونس، الحفلة هتبدأ امتى؟ قال لي 22، نطرح منها 12 يعني الساعة 10 دي سوار، 10 مساء. دييغو بيكلم ماري، بيقول له سالي ماري، je t'invite à mon anniversaire، أنا أدعوك لعيد ميلادي ce soir، هذا المساء. فقال له جويeux anniversaire، عيد ميلاد سعيد شيري يا عزيزي. مي، ولكن où est la fête، أين تكون الحفلة؟ دييغو قال له chez moi، عندي. dans notre nouvelle maison، في منزلنا الجديد. فقال له c'est où ta nouvelle adresse، وفين عنوانك الجديد؟ فبيرد يقول له c'est dans la rue Voltaire، في شارع فولتير، à 100 متر، على مسافة 100 متر de la gare، من المحطة. en face du parc Louis IX، في وش أو أمام منتزه لويس التاسع. prends un taxi، خد تاكسي. pour arriver vite، لكي تصل بسرعة. ماريو قال له je préfère le vélo، أنا أفضل الدراجة. à quelle heure commence la fête، في أي ساعة هتبدأ الحفلة؟ فقال له à 20h، نطرح 12 يعني الساعة كام؟ 8. apporte ta guitare، هات معاك الجيتار بتاعك. لا ري فولتير، شارع فولتير.
متواجد فين؟ يطلع فين شارع فولتير؟ نبص فوق كده، قال لي في شارع فولتير على بعد 100 متر من المحطة أمام منتزه لويس التاسع. يبقى نقدر نقول إن هو ديفون لو بارك، يبقى رقم سي. رقم 2، لافيت كومونس، الحفلة هتبدأ إمتى؟ أول لما تلاقي إن الساعة 20 21 22 23 وهكذا، يبقى احنا كده بقينا بالليل، لو سوار. دييغو فيت سون انيفرسير، هيحتفل بعيد ميلاده فين؟ هو قال له عندي في المنزل، يبقى شي لوي يعني عنده. ماري فا على فيت، هيروح الحفله ازاي؟ هو في النهايه قال له انا افضل الدراجه، يبقى فيلو. ننتقل بعد كده الى الصفحه بتاعه السيتوياسيون اللي هي موجوده في صفحه 90. نترجم راس السؤال بتاع السيتوياسيون عشان تعرف تحله كويس. تديكري، انت تصف ton déguisement، تنكرك، ton ami، بتوصف التنكر بتاعك لصديقك. qu'est-ce que tu dis، فماذا تقول؟ عايز تقول له انا اكون متنكر في كذا او تنكري يكون كذا، يبقى الاجابه رقم دي. mon déguisement c'est ton pilote، تنكري هيكون في شكل طيار. رقم 2، tu demandes à ton ami de décrire son quartier، انت تطلب من صديقك ان يصف الحي بتاعه. عايز تقول الحي بتاعك عامل ازاي؟ تبقى الاجابه رقم سي. comment est ton quartier، كيف يكون حيك؟ السؤال رقم 3، ton ami صديق s'informe sur، بيسال عن لو lieu، مكان الحفله. صديق بيسالك عن مكان الحفله، فماذا هو يقول؟ يسالك يقول لك ايه؟ يبقى الاجابه رقم سي، هو لا فيت، اين تكون الحفله. السؤال رقم 4، tu demandes، انت تسال ton ami صديقك عن l'heure de la fête، عن ميعاد الحفله. qu'est-ce que tu dis، ماذا تقول؟ عايز تقول له هي الحفله الساعه كام؟ يبقى هنختار رقم A، la fête c'est à quelle heure، الحفله في اي ساعه. رقم 5، tu décris la fête، انت تصف الحفله de ton anniversaire، حفله عيد ميلادك. qu'est-ce que tu dis، ماذا تقول؟ عايز تقول ايه عن الحفله بتاعتك؟ يبقى رقم A، elle est déguisée، هي تنكريه، يعني المقصود بها حفله تنكريه. الجمله رقم 6، tu indiques، انت توضح l'heure de la fête، ميعاد الحفله، بتوضح ميعاد الحفله. يبقى رقم B، c'est à minuit، انها منتصف الليل يعني الساعه 12. الصفحه اللي عليها الدور، tu t'informes sur، تسال عن l'adresse، عنوان de ton ami، تسال عن عنوان صديقك. عايز تساله انت ساكن فين، عنوانك ايه؟ يبقى عايز تقول له رقم B، où tu habites، اين انت تسكن. رقم 8، le péloton، واحد معدي احد الماره. tu demandes، بيسالك عن l'emplacement، موقع المتحف، بيسالك هو فين المتحف، فماذا انت تقول؟ عايز تقول له رقم 1، رقم A، c'est près de la gare، انه بالقرب من المحطه. جمله رقم 9، tu localises، انت تحدد موقع ton quartier، يبقى كلمه localize تحدد موقع مكان، تحدد موقع الحي بتاعك. يبقى تختار الاجابه رقم 2، اللي تاكوتي دو لا جار، انه بجانب المحطه. 10، tu invites ton ami، انت تدعي صديقك à une fête، الى حفله. qu'est-ce que tu dis، فماذا تقول؟ بتدعي الحفله، تقول له ايه؟ يبقى رقم B، je t'invite à ma fête، ادعوك الى حفلتي. جمله رقم 11، tu indiques، انت توضح le déguisement، التنكر de ton ami à la fête، بتوضح تنكر صديقك في الحفله، فماذا تقول؟ عايز تقول هو يكون متنكر في شكل الجزر، يبقى هتختار il se déguise en pilote، هو متنكر في شكل طيار. جمله رقم 12، tu demandes à ton ami، تسال صديقك او بتطلب منه c'est quoi le feu tricolore، c'est quoi يعني معناها ما تكون le feu tricolore، الإشارة ثلاثية الأنوار. فهو يرد يقول لك إيه؟
اللي هي شرط المرور يعني. هيقول لي رقم A c'est un feu à 3 couleurs، إشارة فيها 3 ألوان. جملة رقم 13 ton ami te demande، صديق بيسألك où est ton ordinateur، أين يكون الحاسوب بتاعك؟ الكمبيوتر بتاعك فين؟ فماذا تقول؟ هتختار رقم C il est sur mon bureau، هو موجود على مكتبي. الصفحة اللي بعدها 14 tu acceptes une invitation، أنت توافق على دعوة، فماذا تقول؟ هتقول له avec plaisir، بكل سرور. 15 tu demandes à ton ami، بتسأل صديقك عن sa date de naissance، عن تاريخ ميلاده. qu'est-ce qu'il dit، خد بالك من il dit، ماذا هو يقول؟ هيرد يقول لك ايه هو بقى؟ هيقول رقم D mon anniversaire c'est le 12 mai، عيد ميلادي 12 مايو. قلنا رقم 16 tu adresses، أنت توجه un conseil، نصيحة à un péton إلى أحد المارة، فماذا تقول له؟ هتقول له رقم D marche sur le trottoir، امشي على الرصيف. جملة رقم 17 ton ami te demande، صديق يسألك comment tu vas au club، كيف تذهب للنادي؟ بيقول لك انت بتروح النادي ازاي؟ فانت هتقول له ايه؟ فهتقول له رقم A par le métro، بالمترو. جملة رقم 18 ton ami te demande، صديق يسألك c'est quoi، ماذا يكون la piste cyclable، ممشى الدراجات او مسار الدراجات. يطلع ايه مسار الدراجات ده؟ يبقى نختار رقم A c'est une route، انه طريق pour les vélos، طريق للدراجات. فانا حفظ الكلمات بيفرق معايا جدا، لما احفظ معنى الكلام كويس جدا معناه ايه اقدر اترجم، اقدر اختار الاجابه المناسبه والصح. جمله رقم 19 tu demandes à un touriste، تسال سائح عن سافيل، عن مدينته، عايز تقول له مدينتك ايه؟ ما تكون مدينتك؟ يبقى الاجابه رقم D quelle est ta ville، ما تكون مدينتك. جمله رقم 20 tu demandes à ton ami، تسال صديقك عن l'emplacement de son quartier، بتساله عن موقع الحي بتاعه، تساله تقول له ايه؟ يبقى الاجابه رقم C où se trouve ton quartier، اين يتواجد حيك. ننتقل بعد كده للموقف 21 tu t'informes sur، انت تسال عن l'emplacement، موقع المتحف، عايز تقول هو المتحف موجود فين؟ يبقى نختار رقم D pour aller au musée s'il vous plaît، كانك وقفت واحد في الشارع وتقول له لكي اذهب للمتحف لو سمحت، اروح ازاي يعني؟ رقم 22 tu demandes à ton ami، بتسال صديقك عن le lieu de la fête، مكان الحفله، فماذا هو يقول؟ هيقول لك chez moi، عندي في المنزل. 23 tu décris ton quartier، انت تصف الحي بتاعك، فماذا تقول؟ بتوصفه. يبقى الاجابه رقم D il est moderne، il est calme et moderne، يعني هادئ وحديث. جمله رقم 24 tu demandes à ton ami، بتسال صديقك عن son déguisement، عن تنكره، فماذا تقول؟ عايز اقول له انت متنكر في شكل ايه؟ يبقى الاجابه رقم A en quoi tu te déguises، فيما تكون متنكر. واحفظ كويس جدا en quoi اللي بتسال عن التنكر. 25 محادثه صغيره كده، بيير بيكلم جون فبيقول له quand commence la fête، متى تبدا الحفله؟ قال له c'est à 20h، هتبدا الساعه 20. فهنا بيير بيسال جون عن ايه؟ بيساله عن ايه؟ طبعا بيساله عن ميعاد الحفله اللي هي الاجابه رقم D l'heure de la fête، ميعاد الحفله. 26 جولي بيتكلم ساره، بتقول لها qu'est-ce que tu fais pour préparer la fête، ماذا تفعلي للتجهيز للحفله؟ قالت لها je prépare، انا اجهز les déguisements des enfants، انا بجهز التنكرات بتاعه الاطفال. dans ce mini dialogue، في الديالوج الصغيره دي، ساره بارل بتتكلم عن ايه ساره؟
قالت بتتكلم هنا عن دورها في الحفلة، يبقى الجملة رقم ب دور في الحفلة. ننتقل للجرامير. طبعا لو مذاكر القواعد حل هتعرف تحل على طول. جو برون نقط مترو. طالما لقيت عندي فعل بروندر او اتوندر فهختار يا لو يا لا يا ليه، يبقى هنا هنختار لو مترو. رقم 2 ماريون سو برومين. ماريون تتنزه نقط فواتير العربية، هركب جواها يبقى اون فواتير. رقم 3 جو فواياج à l'Oxford. أنا أسافر إلى الأقصر نقط أوتوبيس، بالأوتوبيس هركب جواه يبقى اون. رقم 4 جو نابيت با لوان نقط ليسي. أنا عندي لوان وعندي كلمة ليسي، وليسي أنا حافظها مذكرة يبقى دي للمذكر. جملة رقم 5 جري فيت. أنا أصل بسرعة نقط نوتران. طالما الوسيلة قبلها لو أو أي أداة يبقى هختار بار. جملة رقم 6 دون مون كارتييه. في الحي بتاعي جو مي برومين. أنا أتنزه نقط بييه. عايز أقول على الأقدام وإحنا حافظينها بييه. الجملة 7 أو بيراميد. في الأهرامات جو مونت نقط شوفال. أنا أصعد، أنا أركب على ظهر الحصان، وأنا حافظ إن الحصان وسيلة بركب عليها يبقى شوفال. 8 إل سي ديبلاس. هو يتنقل نقط تاكسي، يبقى عايز أقول بيتنقل بالتاكسي، والتاكسي وسيلة بركب جواها يبقى أون تاكسي. السؤال اللي بعد كده رقم 1 منى نقط أون انفيرميير. عايز أقول منى تكون متنكرة، يبقى أنا هختار صفة مؤنثة عشان منى مؤنثة، وأنا حافظ من سنة أولى ثانوي إن المؤنث هنا هيبقى رقم ب اللي هي الديكيزي اللي في رقم ب. رقم 2 مونيكول مدرستي تكون نقط لاجار. أنا لقيت قبل المكان في عندي لا، مين في دول اللي تاخد الله؟ يبقى ديفون. الجملة رقم 3 نقط كومونس لا فيت. تبدأ الحفلة قال لي افانتر الساعة 8، يبقى عايز اقول هتبدأ امتى؟ في أي ساعة؟ يبقى هختار كيلر. جملة رقم 4 نو فينون نو نيفينون با. نحن لم نأتي نقط المنتزه. المنتزه احنا عاوزين كلمة بارك كلمة مذكرة يبقى هنختار لها دي. رقم 5 نقط طون ديكيزمون على فيت. عايز اقول ما يكون تنكرك في الحفله. انا هختار على اساس كلمه تنكر اللي انا بسال عنها، وهي كلمه مفرد مذكر في السؤال اهي مفرد مذكر، يبقى هنختار كل اللي فيها ال واحده للمفرد المذكر. الاجابه رقم سي. ننتقل للسؤال السادس اون نقط سير لو تروتوار. عايز اقول نحن نمشي على الرصيف، وانا حفظت خلاص ان الاون اللي في الاول دي زيها زي ايل للمفرد، ايل بتاع الولد، يبقى هنقول مارش الاولى. رقم 7 لي ليفر سون. الكتب تكون نقاط لو ساكادو حقيبه الظهر. فانا المعنى اللي هيمشي معايا هنا هو اللي بيجي معاه لو، يبقى عايز اقول في حقيبه الظهر، يبقى نختار دون. جمله رقم 8 لا فواتير العربيه تكون نقط لي دو سكوتير ما بين الفيسبتين، يبقى عايز هنا في مكانين اهم، يبقى هنختار اونتر بين الفيسبتين. 9 روت باس تي. من غير ما اكمل انا عندي فعل باسي، لو تفتكر ادوات الاستفهام في عندي فعل باسي، ولما بصيت على الاجابه لقيت مكانه قبله بار، يبقى سؤالي بارو. الصفحه اللي على الدور. السؤال رقم 10 لي في سون. البنات يكونوا. انا هوصف مجموعه بنات جمع مؤنث، جمع مؤنث يبقى اختار بردي الاخيره، يبقى عايز اقول البنات يكونوا تايهين في المدينه. ننزل لرقم 1 جو نابيت با لوان نقط ميزي. انا عندي لوان وعندي كلمه ميزي، والميزي مذكر يبقى دي. رقم 2
le cinéma السينما est en face تكون أمام نقط جار. أنا حافظ جار مؤنثة يبقى الدولا جار. 3 علي et moi أنا وعلي on est إحنا الاثنين نكون متنكرين. أنا وعلي هعتبرها جمع مذكر. جمع مذكر يبقى الإجابة رقم سي déguisé نكون متنكرين. جملة رقم 4 نقط tu te déguises قال لي اون بيلوت انت متنكر قال لي في شكل طيار ولسه منبه عليكم نحفظ سؤال التنكر يبقى الاولانيه اون كوا فيما تكون متنكر. وناخد بالنا في السؤال رقم 4 ده بصوا كلمه بيلوت التنكر حط لي قبله حرف الجر اون. حتى في المثال اللي بعده في رقم 5 ساره سديجيز عايز اقول ساره تتنكر في شكل طبيبه يبقى هنختار اون اللي هي رقم دي. السؤال السادس لو ديجيزمون التنكر دي ميكوبين بتاع صديقاتي يكون. هو انا هنا لما هاجي هوصف كلمه التنكر ولا صديقاتي؟ انا بقول بالعربي كده التنكر بتاع صديقاتي يبقى انا هوصف التنكر. طيب هي كلمه تنكر مكتوبه قدامي اهي مذكره مؤنثه؟ لا مذكره يبقى انا هختار صفه مذكره يبقى هنختار الاجابه رقم ب جينيال يعني رائعه. رقم 7 دون لو كارتيer في الحي بتاعي جو مي ديبلاس انا اتنكر نقط بيه حافظينها بيه. رقم 8 جو مارش انا امشي نقط لو باساج بيتون انا بمشي على الممر بتاع المشاة على يبقى هنختار سير. 9 لادريس ايه العنوان يكون نقط لانفيتاسيون الدعوه عايز اقول العنوان يكون على الدعوه يبقى نختار برضو سير. جمله رقم 10 فيان لو تران من قبل ما اكمل لقيت فعل فيان اللي هي اصلها فعل فينير والاجابه مكان وقبله دي يبقى عايز اقول من اين يبقى الاجابه دو اللي هي رقم ب. ننزل لرقم 1 تحت لو كلوب اي لوان عندي لوان يعني بعيد. رون بوان الدوران الصينيه حافظها مذكره يبقى دي. رقم 2 جولي مال جولي تشعر بألم نقط بيه في القدم. هنا بقى القدم مش بعتبرها وسيله بمشي عليها يعني ما ينفعش اختار امال ايه؟ ده هنا ده تعبير على بعض بقول اشعر بألم في القدم في وليس على يبقى هنا هنختار بيه اللي هي الاخيره. ننزل رقم 3 بورالي على جار لكي اذهب الى المحطه تورن نقط دروات انا حافظها دروات واجوش يبقى نختار رقم دي الاخيره. نقط ايه تون ادريس عايز اقول ما يكون عنوانك. انا بسال عن كلمه ادريس كلمه مفرد مؤنث يبقى اختار لها كل بدبل ال يبقى الاجابه رقم دي. 5 اليا ديزيكول يوجد مدرستين نقط مونكارتيه عايز اقول يوجد مدرستين في الحي بتاعي في يبقى اختار دون. 6 نقط فيل تو ابيت عايز اقول في اي مدينه انت تسكن. وانا هنا بسال عن ايه؟ بسال عن المدينه والمدينه كلمه مؤنثه يبقى هنختار لها دبل ال يبقى كل رقم ب. 7 لي جين افونس الشباب يتقدموا نقط لو بارك عايز اقول الشباب يتقدموا نحو او باتجاه المنتزه. احفظ ان فعل افونسي بيجي معاه حرف الجر فير اللي في الاخر ده معناه باتجاه كذا نحو كذا. الصفحه اللي بعدها رقم 8 اون نقط ديجيزمون تتكش في اي تنكر انت تختفي او يعني تتنكر او تتخفى يبقى عايز اقول في اي تنكر. انا بسال عن كلمه تنكر في اي او ما يبقى نختار كل الاولى علشان معناها اي او ما وبتستخدم للمفرد المذكر وكمان كلمه ديجيزمون مفرد مذكر.
9 جي ان اورديناتور، انا املك حاسوب نقط مع شامبر، عايز اقول عندي كمبيوتر في غرفتي، يبقى هنختار دون. 10 ton déguisement، تنكرك ماذا يكون؟ سي كوا، هنختار كوا، ماذا يكون عشان بتيجي في اخر السؤال يطلع ايه؟ من رقم 1 La maison est en face نقط patinoire، المنزل يكون امام ساحه التزلج، كلمه patinoire مؤنثه يبقى دولار. رقم 2 Les garçons sont، الشباب يكونوا او الاولاد يكونوا متنكرين في شكل حيوانات، انا بوصف الشباب جمع مذكر يبقى هختار رقم سي ديجيزي. 3 On traverse la rue، نعبر الشارع، وفي في الاشاره الخضراء، كلمه في مذكره يبقى اختار مفرد مذكر يبقى فير الاولى. 4 جابيت نقط نيميرو 76، بسكن في عنوان رقم 76. العنوان عندي بحط قبله او للمذكر يبقى رقم ب. ننتقل للجمله الخامسه ونقط لو ميزي دي لوفر، عايز اقول اين يوجد او اين يكون متحف اللوفر، يبقى هنختار او اس تي. اشمعنى؟ عشان كلمه لو ميزي دي لوفر بتساوي ايل للمفرد. طيب 6 نقط كومونس لا فيت، تبدا الحفله، فقال لي مينوي يعني الساعه 12 بالليل، يبقى عايز اقول له متى او في اي ساعه، يبقى الاجابه رقم دي كيلر. 7 ونقط لوبيرا اي لو تياتر، هنا انا بسال عن مكانين اثنين، الاوبرا والمسرح، يعني الاثنين في دماغي بيساوي إيلافيك اس، يبقى اختار رقم ب. طب اشمعنى رقم ب اللي هي كلمه ستروف؟ لان معناها يتواجد او يقع كذا وكذا. 8 ما ميزون اي نقط لا بلاس اوبرا، احفظ التعبير ده على بعضه، بنحفظه اسمه سير لا بلاس، يعني موجود في ميدان الاوبرا، سير لا بلاس ده تعبير على بعضه. رقم 9 نقط سون سي كادو، تكون هذه الهدايا، رد قال اوزونفون للاطفال، يبقى انا عايز اقول لمن تكون هذه الهدايا، الى من، خدناها في اولى ثانوي يبقى اكي الاولى. رقم 10 دانييل نو نقط ان فيت ديجيزي، عايز اقول دانييل يدعونا، هو مين الفاعل هنا؟ مين اللي عمل الحاجه دي؟ دانييل هو اللي بيدعو، يعني انا كده هصرف مع مين؟ مع دانييل اللي هو بيساوي ايل، يبقى هنختار الاخيره انفيت الاخيره. السؤال رقم 6 الاولى فيه فانسون سي ديجيز، فانسون يتنكر في شكل بيلوت طيار، احنا قلنا التنكر بنحط قبله اون. لا بوست ايه مكتب البريد يكون، وسكت، ما ينفعش اختار غير كلمه ادروات على اليمين وقفلت الجمله. طب الباقيين يا ميسيو، الباقيين الاختيارات الباقيين محتاجين تكمله للجمله، وانا لما اقول البوسطه تكون على يسار، يسار ايه؟ بالقرب من، بالقرب من ايه؟ امام، طيب امام ايه؟ ولكن ادروات وسكت على اليمين وقفلت بيها الجمله. الجمله رقم 3 جادور انا بعشق لفت نقط، انا عايز اقول انا بعشق الحفلات التنكريه، والله يا ميسي وانا كلمه حفله حافظها ان هي مؤنثه وهنا جمع، يبقى انا عايز حاجه جمع مؤنث، يبقى نختار رقم دي اللي هي ديجيزي. رقم 4 بور فواياجي لكي اسافر اون نقط لو تران، عندي يا ميسو انت قلت لنا ان الاون زيها زي ايل بتاع الولد، يبقى نختار برون الاخيره. السؤال رقم 5 سون لي ديجيزمون ديز ادو، تكون تنكرات الشباب. ديجيزمون انا حافظها ان هي مذكره وهنا جمع، يبقى نختار رقم سي لانها للجمع المذكر، كل للجمع المذكر. 6 اون فاكونس في الاجازه، جو في انا اذهب، مونونكل عايز اقول بذهب عند عمي، يبقى نختار شي. الاجابه رقم 7 الجمله رقم 7 سو ني سون با، قاعده النفي، احنا قايلين قبل كده في سنه اولى ثانوي قلنا في حاله النفي بنختار يا اما د او دي ابستروف،
ما عدا لو الفعل المنفي اتر. وانا عندي كلمه سون، وسون دي فعل اتر، يبقى هختار ان او ان او دي. وعندي بعد النقط كلمه جمع، يبقى دي للجمع. رقم 8 لي فواتور سرت، العربيات بتقف. نقط لو باساج بيتون، ممشى المشاة او مسار المشاة. يبقى عايز هنا في عندي لو، يبقى هختار يا اما سو يا اما ديفون. سو معناها تحت، يبقى هختار ديفون معناها امام. 9 برينو اي نقط لا باتينوار. برينو يكون نقط ساحة التزلج. عندي قبلها لا، يبقى ما ينفعش حاجة عندي غير كلمة دريير خلف أو سو تحت. يبقى أنا طبعا مش هينفع عندي غير كلمة دريير خلف. 10 مون ليسي بري، مدرستي تكون بالقرب نقط بلاس دي بوف، ميدان الطور أو ميدان البقرة، ميدان العجل. هو اسم ميدان هناك اسمه بلاس دي بوف. طب كلمة بلاس أنا حافظها مؤنثة، يبقى دلا. السؤال رقم 7 ماريون نابيت با لوان، نقط جار. جار أنا حافظها مؤنثة، يبقى دلا جار. 2 لي فيت سكولير سون، الحفلات المدرسية تكون، عايز أقول رائعة. كلمة فيت حفظتها مؤنثة وجاية جمع، يبقى عايز جمع مؤنث، يبقى اختار الإجابة الأخيرة رقم دي، جينيال رائعة. رقم 3 لا فواتور سي ايتا كوتي، تكون بجانب نقط اربر. اربر أول حرف متحرك، يبقى د الابوستروف، د الابوستروف. رقم 4 Je demande à mon ami، أنا أطلب من صديقي de نقط son quartier. عايز أقول له أطلب من صديقي أن يصف. خد بالك لما تلاقي de بيجي وراها فعل في المصدر، يبقى ديكرير الإجابة رقم سي. رقم 6 لا فيت كومونس، الحفلة تبدأ نقط 8. عايز أقول الحفلة تبدأ الساعة 8 أو حوالي الساعة 8، يبقى اختار فير معناها حوالي أو تقريبا. 7 جولي زوي اي موا، انا وزولي وزوي وجولي. اما الاقي اي اسم زائد موا يبقى بيساوي نون، يبقى نختار ترافيرسون اللي هي رقم بي. الجمله الثامنه موا جابيت، انا اسكن، ولسه قايلين لما الاقي عنوان بحط قبله او اللي هي رقم بي. 9 موا جابيت، انا اسكن نقط ري اجوش. في فرق ما بين الاثنين بقى. ايه هي؟ ان الجمله اللي فوق بص بعد رقم 5 كده حط لي فاصله، فاصبحت عنوان هنا، فهحط او ده عنوان. طب الجمله رقم 9 دي، ده هنا بيقول لي شارع رقم 5، الشارع الخامس، الشارع الخامس، وكلمة شارع هنا مؤنث، يبقى هنختار ألا. 10 Je n'aime pas les quartiers، أنا لا أحب الأحياء المزدحمة. عايز أوصف كلمة حي، كلمة حي أنا حافظها كانت مذكرة، يبقى أنا عايز حاجة جمع مذكر، يبقى هنختار أنيمي رقم سي. أنيمي علشان لجمع الإيه؟ المذكر. وبكده يا شباب نبقى خلصنا تمارين الدرس الأول، وأتمنى نكون حلينا الإجابات كلها صح من قبل ما نسمع الفيديو بتاعنا ده. أنت تعود كده أي جزء في القاعدة ناخده أو أي جزء ناخده في الدرس تحله وتجهزه لحين ما أحل كل التمارين مع بعض بإذن الله، عشان تصحح وتشوف مستوى نفسك أنت فاهم وحالل صح ولا لأ. كده خلصنا الدرس الثاني، واتمنى تكون الكل استفاد، ويا رب لو الكل استفاد والحمد لله. ما تنساش تعمل لايك للفيديو، وبرضه ما تنساش تعمل اشتراك لو انت اول مره بتشوف الفيديو ده، وشير اللينك بتاع القناه كده ووسعها كده وانشرها في كل جروباتك بحيث الكل يدخل ويستفيد باذن الله، وانصح اصدقائك ان هم يسمعونا ويتابعونا، والكل هيستفيد باذنك يا رب. واتمنى التوفيق للجميع، وانتظروني في الفيديو الجاي هنشرح في الدرس الثاني الحاجه الثانيه بقى فيه اللي هي الاعداد الترتيبيه. اشوفكم الفيديو الجاي، و اوروفوار.